صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل. الماء والزهر معا مع زهر لحد المقل. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي، فكم تيمني عزيز عقلقلي. قطفته من وجنة من لثم ورد الخجل، فقال لا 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 وقد غدا مهرولي. والخود مال الطرب من فعل هذا الرجل، فولولت ولي ولي يا ويللي. فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي. قالت له حين كذا انهض وجد بالنقل. وفتية سقونني قهوة كالعسل لي، شممتها بأناثي أسكى من القرنفل. في وسط بستان حلي بالزهر والسرلل، والعود دندن لي والطبطب لي طب لي، والسقف سق لي، والرقص قد طاب لي. شوى وشاهش على ورق سفرجلي، وغرد القمر يصيح مللا في مللي. ولو تراني راكبا على حمار أهزلي، يمشي على ثلاثة كمشية العرنجل. والناس ترجم جملي في السوق بالقلقلل، والكل كعكع خلفي ومن حويللي. لكن مشيت هاربا من خشية العقنقل إلى لقاء ملك معظم مبجل، يأمرني بخلعة حمراء كالدمدمل، أجر فيها ماشيا مبغضدا للدلل. أنا الأديب والألمعي من حي أرض الموصل، نظمت قطعا زخرفت يعجز عنها الأدبل، أقول في مطلعها صوت صفير البلبل.